الاولاني انه التدخل الجراحي مش بس في الانف، في منطقه سقف الحلق اللي سبق واشرنا ليها دي بقى التطور كله حصل في هذه زمان كان عمليات سقف الحلق دي عمليات سيئه السمعه، انها بترجع تاني بسرعه جدا ونتائجها سيئه. التطور الشديد جدا في الموضوع ده ووجود اكتر من 15 مركز على مستوى العالم واكبرهم في ايطاليا لجراحات الشخير، مراكز متخصصه فقط ما بتشتغلش جراحات انف واذن، فقط لجراحات الشخير. انه عمليات سقف الحلق دي تطورت تطور شديد جدا. زمان كنا بنحصل استئصال لسقف الحلق ده، اكتشفنا ان سقف الحلق ده له وظيفه مهمه في كذا حاجه، في الكلام وفي البلع وفي امور كتيره جدا. فحصل تطور ان احنا بنخلي سقف الحلق زي ما هو، لكن بنعمل عمليات اللي هي اعاده تحريك سقف الحلق. بدل ما هو ساقط كده عامل زي الستاره، لا احنا بنعمل له زي لجام وبنرفعه وبنثبته في مكانه، يبقى في وضعه الطبيعي، في وضعه الطبيعي بدون ترهل. لكن ما بنلغيش وظيفته يعني وظيفته زي ما هي. فالتطور وبقت العمليات دي ما بترجعش زي زمان، بقت نتائجها كويسه جدا جدا جدا. يعني بقت ايرا جديده او يعني صرعه جديده في الطب العمليات دي. التطور برضو الأجهزة خلانا مثلا الجزء بتاع التضخم، أو في ناس حجم اللسان عندهم كبير جدا نتيجة السمنة أو السمنة طبيعي أو ده الطبيعي. فبالتالي طبعا النوم إنه هو ينام على ظهره ده طبعا شيء مستحيل. بقى في دلوقتي أجهزة حديثة جدا جدا جدا، بندخل جوه الأغشية المخاطية بتاعة اللسان وبنكوي جزء كبير منها، فبالتالي بيحصل انكماش لحجم اللسان بدون أي تغيير، لا في وظيفة الأكل أو في وظيفة الكلام ولا الصوت ولا أي حاجة. احنا ما بنغيرش في أي حاجة، ما بنعملش أي تغيير، غير إن أنا بقلل من حجم الدهون المتراكمة جوه آخر اللسان أو قاع اللسان، آخر تلت في اللسان اللي هو بيسقط من ورا. جزء برضو الجراحي الاخر طبعا ده بيحدده اللي سبق وقلت لحضرتك، الابحاث الاولانيه ودراسه النوم، امتى هعمل عمليه في الانف وامتى هعمل في سقف الحلق وامتى هعمل في اللسان. الحاجه الثانيه الناس اللي عندهم صغر في حجم الفك السفلي، الناس دول عندهم دايما الفك ده داخل لجوه شويه، فبالتالي مع اي نوم على منطقه على الخلف بيرجع العيان يقفل تاني. دول احنا بنعمل لهم عمليه ساعات في الفك شويه، ان احنا بنطلعه بره شويه، يعني بنظبط الفكين علشان بالزبط. يحصل تنفس بشكل طبيعي. بالظبط كده. فده طبعا بياخد الفك بمنطقه اللسان كلها لقدام شويه، فبالتالي ما بيحصلش سدد. الحاجه الاخيره انه ساعات احنا منطقه لسان المزمار هنا يكون كل ده سالك ولسان المزمار هنا هو اللي عامل المشكله. فاحنا ده طبعا برضو ساعات بنتدخل جراحيا، ان احنا لسان المزمار ده بنصغر بالليزر دلوقتي حجمه شويه بحيث ما يعوقش دخول الهواء في مجرى التنفس. يعني احنا على حسب الحاله بنحدد طريقه العلاج المناسبه، هل هو محتاج الانف بس ولا سقف الحلق بس ولا الحنجره بس ولا لسان المزمار بس. كل ده بيتحدد بحيث الناتج الكلي ان من منطقه الانف لحد القصبه الهوائيه هي مجرى تنفسي واحد ما يكونش فيه اي